طفل الحظ. كان يا مكان في قديم الزمان وسالف العصر والأوان، ولا يحلو الكلام إلا بذكر الرحمن، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في قديم الزمان في الهند نشب شجار حاد بين ساني إله الحظ العاثر ولاكشمي إلهة الحظ السعيد. قال ساني إنه أعلى مرتبة من لاكشمي، وقالت لاكشمي إنها أعلى مرتبة من ساني. ولما كان كل الآلهة والآلهات في الهند متساوين في اصطفافهم مع الطرفين، فقد اتفق الإلهين المتنافسين على أن يحتكموا في الأمر إلى كائن بشري يتمتع بالحكمة والعدل. عاش في ذلك الحين على الأرض إنسان يدعى سيرباتسا، ويعني طفل الحظ. كان يتمتع بالحكمة والعدل، كما كان أيضا ثريا، فاختاره الإله والإلهة ليحسم الخلاف بينهما. وذات يوم أخبر سيرباتسا أن ساني ولاكشمي يرغبان في زيارته ليحل بينهما الخلاف. احتار سيرباتسا وتأزم، فإن هو قال إن ساني أعلى مرتبة من لاكشمي فإنها ستغضب منه وتتخلى عنه، وإن هو قال إن لاكشمي أعلى مرتبة من ساني فإنه سيصوب عينه الشريرة إليه. ولذلك قرر أن لا يقول شيئا بطريقة مباشرة، بل سيدع الإله والإلهة يستنبطان رأيه من خلال فعله. أمر بصنع مقعدين، أحدهما من الذهب والآخر من الفضة، ثم وضعهما إلى جانبه. وعندما جاء ساني ولاكشمي إليه، طلب من ساني أن يجلس على المقعد الفضي، وطلب من لاكشمي أن تجلس على المقعد الذهبي. جن جنون ساني وصرخ بنبرة ساخطة لسيرباتسا: حسنا، ما دمت تعتبر لاكشمي أعلى مرتبة مني، فإني سأصوب عيني عليك مدة 3 سنوات، وسوف أرى ماذا أنت فاعل في نهاية تلك المدة. وخرج الإله حانقا أشد الحنق. قالت لاكشمي قبل أن تخرج مخاطبة سيرباتسا: يا طفلي، لا تخش شيئا، سأكون صديقتك. خرج الإله والإلهة، فقال سيرباتسا لزوجته التي تدعى تشنتماني: يا عزيزتي، ما دامت عين ساني ستصوب علي في الحال، فإن من الخير لي أن أبتعد عن البيت، لأنني إن بقيت فيه معك فإن الشر سيحل بك وبي، لكن إن ابتعدت فسيحل بي فقط. قالت تشنتماني: هذا لا يمكن أن يحدث، وحيثما ذهبت ذهبت معك، وما يصيبك يصيبني. حاول الزوج جاهدا إقناع زوجته بالبقاء في البيت، فلم يفلح، إذ أصرت على مرافقته. فأخبرها زوجها أن تثقب ثقبا في فراشهما وتحشو فيه كل ما معهما من نقود ومجوهرات. وفي الليلة الأخيرة قبل مغادرتهما المنزل، دعا سيرباتسا الإلهة لاكشمي، فظهرت على الفور. عندئذ قال لها: أيتها الأم لاكشمي، ما دامت عين ساني الشريرة قد أصابتنا، فإننا راحلان إلى المنفى، لكن كوني صديقتنا وانتبهي لبيتنا وأملاكنا. أجابت إلهة الحظ السعيد: لا تخشيا شيئا، سأكون صديقتكما ونصيرتكما، وسيكون كل شيء على ما يرام. ورحلا.
لف سرباتسا الفراش ووضعه فوق رأسه. لم يكادا يقطعان بضعة أميال حتى صادفا نهرا أمامهما. لم يكن من السهل عليهما اجتيازه، وكان على الضفة قارب صغير وعلى متنه رجل. طلبا منه أن يعبر بهما النهر. قال الرجل: لا أستطيع أن آخذ سوى واحد في كل مرة، وأنتم ثلاثة، أنت وزوجتك والفراش. اقترح سرباتسا أن تذهب زوجته والفراش أولا ثم يتبعهما، لكن صاحب القارب لم يصغ إليه وقال: واحد فقط في كل مرة، وسآخذ الفراش أولا. حين وصل القارب بالفراش إلى وسط النهر، ثارت ريح هوجاء وعصفت بالقارب والفراش وصاحب القارب. لم يدر أحد إلى أين طوحت به. الغريب أن العاصفة اختفت أيضا، لأن المكان الذي أبصر الزوجان منذ وهلة قبل أن تثور المياه صار الآن أرضا صلبة تماما. عرف سرباتسا حينئذ أن ذلك لم يكن شيئا سوى عين سان الشريرة. ذهب سرباتسا وزوجته وليس في جيوبهما قطعة نقود واحدة إلى إحدى القرى القريبة. كانت القرية مسكونة في معظمها بالحطابين الذين اعتادوا أن يخرجوا عند شروق الشمس إلى الغابة للتحطيب ويبيعون الحطب في المدينة القريبة من القرية. طلب سرباتسا من الحطابين أن يذهب معهم إلى الغابة للعمل معهم، فوافقوا، وبدأ يقطع الأشجار كأفضل واحد فيهم. الفرق الوحيد بينه وبينهم هو أن الحطابين كانوا يقطعون أي شجرة ويحتطبون أي شيء، أما هو فلم يكن يقطع سوى الأشجار الثمينة كالصندل. كان الحطابون يدخلون إلى المدينة أحمالا ثقيلة من حطب الأشجار العادية، أما سرباتسا فكان يحمل قطعا صغيرة من أشجار الصندل، ينال مقابلها نقودا أكثر بكثير مما يحصل عليه الحطابون الآخرون. استمر الحال على هذا النحو يوما بعد يوم، فحسده الحطابون واجتمعوا وأجمعوا أمرهم على طرده هو وزوجته من القرية. فذهبا إلى قرية أخرى، وكانت خاصة بالنساجين، أو على الأصح بالذين يغزلون القطن. وهنا جاء دور زوجة سرباتسا لتكون ذا نفع بواسطة غزل القطن. ولما كانت امرأة ذكية وبارعة، فقد كانت تغزل القطن غزلا دقيقا أفضل من غزل الأخريات، فكانت تحصل على نقود أكثر منهن. وقد أثار هذا حسد نساء القرية، لكن الأمر لم يتوقف عند هذا الحد. فمن أجل أن ينال سرباتسا أفضل ما لدى النساجين، دعاهم إلى وليمة أعدت فيها زوجته الأطباق كلها. ولما كانت تشنتماني ماهرة في الطبخ، فإن نساجي القرية غير المتمدنين قد أخذوا جميعا بأصناف الطعام اللذيذ الذي وضع أمامهم. وعندما عاد الرجال إلى منازلهم، وبخوا زوجاتهم لعدم قدرتهن على الطبخ مثل زوجة سرباتسا، وقالوا عنهن إنهن لا يحسن شيئا. جعل هذا نساء القرية يكرهن تشنتماني أكثر من ذي قبل. وفي أحد الأيام ذهبت إلى النهر مع نساء القرية، وكان على ضفة النهر قارب علق في الرمل منذ بضعة أيام. حاولوا إخراجه فلم يفلحوا.
وحدث أن لمست تشنتماني القارب بالمصادفة، فخرج على الفور إلى النهر. دهش أصحاب القارب مما حدث، ظانين أن للمرأة قوى غير عادية، وقد تكون عوناً في مناسبات أخرى مستقبلاً. لذلك أمسكوا بها ووضعوها في القارب وانطلقوا بها بعيداً. ولم تظهر النسوة اللاتي كن حاضرات أي عون لها أو مقاومة، لأنهن كن يكرهنها. حين سمع سيرباتسا كيف أخذت زوجته بواسطة أصحاب القارب، جن جنونه. غادر القرية وذهب إلى ضفة النهر، وعزم على تتبع النهر حتى يظفر بأصحاب القارب الذين أخذوا زوجته سجينة معهم. ارتحل وارتحل مع النهر حتى حل الظلام، ولما لم يجد كوخا تسلق شجرة ليبيت ليلته فيها. وفي صباح اليوم التالي نزل من الشجرة ورأى تحتها بقرة تدعى بقرة كابيلا، لا تنجب أعجالا، ولكنها تمنح الحليب في كل ساعة كلما حلبت. حلب سيرباتسا البقرة وشرب حليبها حتى ارتوى. لاحظ أن ما تتركه من مخلفات على الأرض له لون أصفر لامع. لقد وجده في الحقيقة ذهبا خالصا، ولما كان لا يزال في حالة لينة كتب اسمه عليه، وحين صار صلبا فيما بعد بدا أشبه بقالب من الطوب الذهبي، بل كان كذلك حقا. كانت الشجرة بجوار النهر، وكانت بقرة كابيلا تأتي صباحا ومساء لتزوده بالحليب. فقرر سيرباتسا أن يبقى في ذلك الموضع حتى يلتقي القارب. في تلك الأثناء كانت قوالب الذهب تتزايد في عددها كل يوم، إذ كانت البقرة تترك مخلفاتها الثمينة صباح مساء. كان يرص قوالب الذهب التي كتب عليها اسمه قطعة فوق قطعة في صفوف، حتى بدت من بعيد تلا من الذهب. فلندع سيرباتسا إذن يرص قوالب ذهبه تحت الشجرة على ضفة النهر، ولنتابع نحن مصير زوجته. كانت تشنتماني جميلة جدا، وقد أدركت أن جمالها يمكن أن يؤدي إلى دمارها. لذلك توسلت إلى لاكشمي عندما أسرها أصحاب القارب قائلة: أيتها الأم لاكشمي، ارأفي بي، لقد جعلتني جميلة، لكن جمالي يمكن أن يؤدي إلى دماري إن أنا فقدت شرفي وعفافي. لذلك أتوسل إليك أيتها الأم الغالية الكريمة أن تجعليني قبيحة، وأن تغطي جسدي بالمرض البغيض المنفر حتى لا يلمسني أي أحد من أصحاب القارب. سمعت لاكشمي تضرعات تشنتماني، وفي غمضة عين وهي بين أيدي أصحاب القارب استحال جمالها إلى جثة كريهة. ولما وضعها أصحاب القارب في قاربهم وجدوا جسدها وقد غطي بتورمات بشعة، وكانت تنبعث منها رائحة نتنة. لذلك وضعوها حيث يضعون الحمولة، وكانوا يعطونها في الصباح والمساء قليلا من الأرز المغلي والماء. قضت تشنتماني في ذلك الحجز حياة بائسة، لكنها كانت تفضل ذلك البؤس على أن تفقد عفافها. انتقل أصحاب القارب إلى أحد الموانئ، وباعوا الحمولة وعادوا إلى بلادهم. وبينما هم في طريقهم أبصروا رابية الذهب على جانب النهر، فجذبت انتباههم. سر سيرباتسا الذي كانت عيناه مثبتتين على النهر حين أبصر القارب آتيا نحوه،
لأنه كان يتصور أنه لابد من أن تكون زوجته بداخله. ذهب الرجال إلى رابية الذهب، فقال لهم سيرباتسا إن الذهب ملك له. وضعوا كل الذهب في القارب، وأخذوا سيرباتسا سجينا ووضعوه غير بعيد من زوجته المغطاة بالأوراق. تعرف أحدهما الآخر في الحال على الرغم مما حصل من تغيير للتشنتماني، لكنهما ظنا أن من الحكمة ألا يتكلما معا، لذلك كانا يتواصلان بالإشارات فقط. كان أصحاب القارب مغرمين بلعب النرد، ولما بدا لهم سيرباتسا من مظهره رجلا محترما كانوا يطلبون منه على الدوام أن يشاركهم في اللعب، وقد كان لاعبا ماهرا فكان يفوز دائما، فحسده الرجال لمهارته الفائقة فقذفوا به من على ظهر القارب. كانت تشنتماني حاضرة الذهن، فرمت بوسادة كانت تريح عليها رأسها إلى الماء. أمسك سيرباتسا بالوسادة وطفى عليها أسفل النهر طوال الليل إلى أن بلغ ما بدا له حديقة على حافة المياه، وهناك علق بين الأشجار وبقي يرتجف مبلولا طوال الليل. كانت الحديقة ملكا لأرملة تزود ملك البلاد بسهور، ولسبب أو لآخر حلت بالحديقة مصيبة ما، لأن الأشجار والنباتات كفت عن التفتح والإزهار، فتخلت عن مكانتها كمزود رئيس للقصر الملكي بسهور. وفي صباح اليوم التالي، صباح الليلة التي علق فيها سيرباتسا بين الأشجار، عندما نهضت المرأة من سريرها وخرجت إلى الحديقة، لم تكد تصدق عينيها حين رأت الأشجار والنباتات في الحديقة مشتعلة بالأزهار والورود، ما من شجرة ولا نبات إلا وقد تفتقت بأجمل الأزهار وأنظرها. لم تفهم الأرملة سر ذلك المشهد المدهش. تمشت في الحديقة ولمحت على ضفة الماء رجلا عالقا بين الأشجار يرتجف من البرد يوشك أن يموت، فأخذته إلى كوخها وأشعلت نارا لتدفئه، وأخذت تعتني به عناية شديدة لأنها عزت تفتح أشجارها ونباتاتها إلى حضوره هو. بعد أن أراحته بكل وسيلة كانت ممكنة عندها، هرعت إلى قصر الملك وأخبرت رئيس خدم الملك أنها صارت مستعدة مرة ثانية لتزويد القصر الملكي بسهور، فمنحت مكانتها السابقة. طلب منها سيرباتسا الذي بقي عندها بضعة أيام أن توصي عليه أحد وزراء الملك من أجل أن يمنح وظيفة ما، فأرسل إلى القصر، ولما وجدوه يتمتع بالذكاء سأله الوزير أي منصب يريد، ثم عين بناء على رغبته جابيا للضرائب على النهر. وبينما كان يمارس مسؤولياته كجاب للضرائب، أبصر بعد بضعة أيام القارب ذاته الذي سجنت فيه زوجته. احتجز القارب واتهم أصحابه بسرقة رابية الذهب التي كانت ملكا له. وعلى ذكر الذهب، جاء الملك نفسه إلى ضفة النهر وذُيل إلى أبعد حد لمرأى قطع الطوب الذهبية التي كتب على كل قطعة منها اسم سيرباتسا. وفي الوقت ذاته أنقذ سيرباتسا زوجته من أصحاب القارب التي ما إن خرجت من القارب حتى عادت جميلة كما كانت. سمع الملك حكاية ما تعرض له سيرباتسا من متاعب من شفتيه هو، فاستضافه أياما في القصر كما يستضاف الأمراء،
ثم أرسله هو وزوجته إلى بلادهما محملين بالهدايا والخيول والأفيال. وتخلص سرباتسا من عين ساني الشريرة، وعاد إلى سابق عهده، طفل الحظ.